السلام عليكم. بعد البحث والتدقيق واللي عم نشوفه واللي عم نسمعه، إلي الشرف إني يكون شيعي، إلي الشرف إنه يكون شيعي، انتمي إلى الطائفة الشيعية، وإلى كل من قال أنا شيعي، وخاص نص أتمنى إني انضم للحرس الثوري الإيراني. إيران والله تاج على الراس بتنحط. سنة لعنة الله تلعن كل من قال أنا سني، لأجل لعنة الله سني، هيك سني ما بدي إياه لأجل كل من قال أنا سني. لا والله، لأنه شعب كذاب منافق دجال. خدهم بس على الشرمطة والمنيكة والبهنكة والفسد والدجل والتعرصة. دول الخليج الله ريته ما بيضل منن ولا واحد. رجاي بالله، رجاي بالله انه يا ايران تحتل السعودية بمغلق بابك وتأوشي على الخليج كله كله. يا الله، يا امام علي، يا حسن وحسين، بجاه اهل البيت، انه الله ينصركم، الله ينصركم على الاسلام كله، على السنة خاص ناص. امين يا رب العالمين. على القليلة اذا مشيت مع هالجماعة بيحموك، بيضلوا بظهرك، بيضلوا جنبك، ما بيتركوك، مش مثل السنة بيدفشوك بيقولوا لك العدو امامك والبحر وراك. الله لا يوفقكم. شو هالطافيه هودي السنة؟ شو سنة؟ شفتوا لكم شي سن ضل على ما هو الا ما راح؟ ليك السوسي بتضربه بيحترق ديني اللي خلقوه. بقى اتمنى انه نكون شيعة، وكل من قال انا سنة ينتمي للطائفة الشيعية، لاهل البيت. هودي اهل البيت ما بيخونوا بانسان ولا بيغدروا بانسان، اقسم بالله العظيم. هذا اللي شفته واللي حسيته واللي لمسته. انا اسمي علي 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 علي، اللهم ارضى على سيدنا علي، اللهم كرم وجهه. اتمنى منكم انكم تنتموا للطائفه الشيعية جميعا، سنة، دروز، مسيحية، ارمين. والله العظيم انه بتكبروا وبتشوفوا العز وبينرفع راسكم.